الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا استاذنكم بس اللي معاه موبايل نحطه على الوضع الصامت أو سايلنت. نجتمع اليوم مشيئة الله نناقش موضوع رسالة مقدمة من الباحث محمد دهشان يوسف دهشان تحت عنوان إطار مقترح للرضا الوظيفي ومتغير الوظيفي في العلاقة بين معايير الجودة الصحية والرضا العملي. وقد وافق مجلس الكلية بتاريخ 21/5/2016 على تسجيل الرسالة موضوع المناقشة، وذلك تحت إشراف الأستاذ الدكتورة جيهان عبد المنعم رجب بالاشتراك مع الدكتورة مجد. في ظل تحديات القرن وافق السيد الأستاذ الدكتور نائب رئيس الجامعة لشؤون الدراسات العليا والبحوث في 10/1/2017 بناء على موافقة مجلس الكلية في 24/12/2016 على تشكيل لجنة الحكم على الرسالة. انعقدت لجنة الفحص المناقشة المكونة من السادة الأساتذة الأستاذ الدكتور عمرو إبراهيم عبد الرحمن الهديبي أستاذ الاقتصاد وعميد كلية التجارة رئيسا، أستاذ الدكتور جيهان عبد المنعم رجب أستاذ إدارة الأعمال الدولية مشرفا، أستاذ الدكتور مدحت حسن السقار مدير اللجنة. سعادة وزارة الداخلية سابقا. يرى الله عملكم الأستاذ الدكتورة جيهان وصحبه أجمعين. 2017 مقر الكلية. تجارة جامعة عين شمس المشرف وعضو اللجنة. سعادة اللواء الدكتور مدحت حسن السحار. معالي اللواء الدكتور مدير الإدارة العامة لشؤون المستشفيات بوزارة مدير الإدارة العامة لشؤون المستشفيات وزارة الداخلية سابقا. أهلا بيك في جامعة عين شمس. أهلا بحضرتك. زميلتي الأخت الفاضلة الأستاذة الدكتورة جيهان عبد المنعم رجب أستاذ إدارة الأعمال، ولها إسهامات كثيرة جدا في البحث العلمي في الكلية، ولها بصمات واضحة في موضوع الجودة الحالية في الكلية تنفيذا لتقدم الاعتماد عن طريق مجهودها، ولها مدرسة علمية متميزة. فأهلا بيك يا دكتورة جيهان. الباحث محمد دهشان يونس دهشان، احنا عايزينك بقى تعرض لنا الموضوع بتاعها في ما لا يزيد كده عن مثلا 10 دقايق ربع ساعة. اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، سعادة الأستاذ الدكتور عمرو عبد الرحمن الهديبي عميد كلية التجارة جامعة عين شمس رئيس اللجنة. سعادة الأستاذة الدكتورة جيهان عبد المنعم رجب أستاذ إدارة الأعمال ورئيس قسم الجودة بكلية تجارة جامعة عين شمس المشرف وعضو اللجنة. سعادة اللواء الدكتور مدحت حسن السحار مدير الإدارة العامة لشؤون المستشفيات بوزارة الداخلية سابقا وعضو اللجنة الدائمة لمتابعة الجودة بالمستشفيات عضو اللجنة. السادة أعضاء هيئة التدريس الحضور الكرام، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. ويقول في آية أخرى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والمقيمين يعملون خبير. صدق الله العظيم. أيها العلماء الأجلاء في منارة العلم بمصر والوطن العربي ومن داخل كلية التجارة جامعة عين شمس، اسمحوا لي أن أضع بين أنظار ومسامع سيادتكم ملخصا موجزا عن بحثي المتواضع والذي جاء بعنوان إطار مقترح للرضا الوظيفي كمتغير وسيط في العلاقة بين معايير الجودة الصحية ورضا العميل، دراسة ميدانية على مستشفى الملك فهد بالمملكة العربية السعودية، حيث يعتبر الرضا الوظيفي من أكثر مواضيع علم الإدارة غموضا، ذلك لأنه حالة انفعالية متعلقة بالمورد البشري يصعب فهمها ناهيك عن قياسها بكل موضوعية، ولا سيما في ظل تطبيق معايير الجودة الصحية التي من المفترض أن تضمن سلامة وحقوق المرضى، والتي لا تتحقق إلا من خلال المورد البشري. وتظل الخدمات الطبية في جميع دول العالم في تطور إيجابي حتمي في ظل تحديات القرن 21
لترسيخ مفهوم الجودة في مختلف المجالات الثقافية والأدبية والمجتمعية والفنية والاقتصادية. وتعتبر مستشفى الملك فهد من أكبر المستشفيات بمحافظة جدة، حيث تضم أكثر من 612 من أسرة التنويم، وعدد أكثر من 300 سرير موسمي لموسم العمرة والحج، وبها كافة التخصصات الطبية. ويمثل متوسط مراجعي العيادات الخارجية ما يقرب من 280 ألف مراجع سنويا، وتمثل نسبة مراجع المستشفى حوالي 40% من مراجع مستشفيات المحافظة، وعددها 13 مستشفى، وهي أداة فاعلة في يد المملكة لتحقيق السياسة الصحية لعلاج المواطنين والمقيمين وتحقيق التنمية المستدامة. وتقع على عاتق المستشفى مسؤولية قومية تجاه عملائها، الأمر الذي يحتم عليها رفع مستوى جودة الخدمات الطبية والعلاجية المقدمة، واعتبار رضا المريض مدخلا لتقديم جودة أفضل. وقد ألمت الدراسة بمجموعة من الأهداف جاءت كالتالي: أولا، دراسة العلاقة بين معايير الجودة الصحية ورضا العملاء. ثانيا، بحث العلاقة بين معايير الجودة الصحية ورضا المرضى. ثالثا، التوصل إلى إطار مقترح للعلاقة بين الرضا الوظيفي كمتغير وسيط في العلاقة بين معايير الجودة الصحية ورضا المريض. وقد سعت الدراسة إلى الإجابة عن عدة تساؤلات جاءت كالتالي: السؤال الأول: هل هناك علاقة بين معايير جودة الخدمة الصحية والرضا الوظيفي للموظفين؟ وقد تناول البحث نظام الجودة الشاملة ونظام الاعتماد في المؤسسات الصحية في مبحثين منفصلين، وذلك في الفصل الثاني. السؤال الثاني: هل هناك علاقة بين معايير جودة الخدمة الصحية ورضا المريض؟ وقد تناول البحث الرضا الوظيفي ورضا العملاء في مبحثين منفصلين، وذلك في الفصل الثالث. وتأتي علاقة الرضا الوظيفي كمتغير وسيط في العلاقة بين معايير الجودة ورضا العميل كتساؤل ثالث يجيب عنه الإطار المقترح للدراسة من خلال الدراسة الميدانية بالفصل الرابع. ومن ثم حسب سياسات صياغة البحث العلمي جاءت فروض الرسالة كما يلي: الفرض الأول: لا توجد علاقة معنوية ذات دلالة إحصائية بين تطبيق معايير جودة الخدمة الصحية ورضا الموظفين. الفرض الثاني: لا توجد علاقة معنوية ذات دلالة إحصائية بين تطبيق معايير جودة الخدمة الصحية ورضا المريض. الفرض الثالث: لا توجد علاقة ذات دلالة إحصائية للرضا الوظيفي كمتغير وسيط في العلاقة بين معايير الجودة الصحية ورضا العميل. ووفقا للمنهجية العلمية فقد تم تحديد مجتمع البحث من جميع الفئات الوظيفية والعاملين بالمستشفى من أطباء وفنيين وأخصائيين وإداريين، ويبلغ عددهم 3600 موظف. وقد توصل الباحث إلى تصنيفهم وفقا للمعلومات المتوفرة من قسم الموارد البشرية. وقد تم الاستعانة بالجداول الإحصائية التي يعتمد عليها في تحديد حجم العينة المناسب ليبلغ عدد الاستمارات الموزعة على عينة البحث 400 استمارة. وقد تم استخدام العينة العشوائية المنتظمة في توزيع الاستمارات، وتم الاعتماد على المنهج الوصفي التحليلي اسلوبا للقياس، والذي يتلائم مع طبيعة وموضوع البحث. وقد جاءت نتائج الدراسة على النحو التالي: أولا، رفض الفرض الأول محل الدراسة، ليكون الفرض البديل توجد علاقة بين معايير جودة الخدمة الصحية ورضا الموظفين بديلا عنه، معللا ذلك بأن أبعاد متغير معايير جودة الخدمة الصحية ذات ارتباط بالمتغير التابع الرضا الوظيفي، حيث بلغت قيمة R 82.1%، وبلغ تأثير المتغير المستقل تبعا لمعامل التحديد الR تربيع 67.4%، أي أن أبعاد المتغير المستقل تؤثر على الرضا الوظيفي للموظف بتلك النسبة. وجاءت الأبعاد: المشاركة
المسؤولية العامة، التعلم من الآخرين، الصداقة أو المشاركة، التزام القيادة كأكثر الخصائص معنويين للتأثير على الرضا الوظيفي للموظف. ثانيا، رفض الفرد الثاني محل الدراسة ليكون الفرد البديل توجد علاقة بين معايير جودة الخدمة الصحية ورضا العميل بديلا، معللا ذلك بأن أبعاد متغير معايير جودة الخدمة الصحية ذات ارتباط بالمتغير التابع رضا المريض، حيث بلغت قيمة R 66.3%، وبلغ تأثير المتغير المستقل تبعا لمعامل التحديد الآر تربية 67.4%، أي أن أبعاد المتغير المستقل تؤثر على رضا المرضى من وجهة نظر المريض بتلك النسبة. وجاءت الأبعاد التزام القيادة والتعلم من الآخرين والإدارة بالحقائق كأكثر الخصائص معنويين للتأثير على رضا المريض. ثالثا، رفض الفرد الثالث وقبول الإطار المقترح بأنه توجد علاقة ذات دلالة إحصائية للرضا الوظيفي كمتغير وسيط في العلاقة بين معايير الجودة الصحية ورضا المرضى، وهذا ما أوضحه تحليل المسارات المبين بالدراسة. وقد جاءت الرسالة بعدة توصيات جاء منها: أولا، توجيه فكر العاملين بالمستشفى إلى ضرورة اتباع السياسات والإجراءات والأنظمة التي تضمن سلامة المريض وفق معايير اللجنة الدولية المشتركة GCI. ثانياً، توجيه فكر الإدارة العليا إلى إعادة النظر في تحسين العلاقة بين منسوب المستشفى بكافة فئاتها، حيث جاء التزام القيادة في مؤخرة الأبعاد ذات التأثير المعنوي على رضا الموظف. ثالثاً، اعتبار المريض هو مصدر التحسين المستمر ومحور الاهتمام في النظام الصحي، ذلك بالعمل على تحقيق متطلباته وتلبية احتياجاته وتوقعاته، حيث خلت الأبعاد ذات التأثير المعنوي على رضا المرضى من بعد منع الأخطاء أو التحسين المستمر أو النظرة طويلة الأجل. وجاء البحث بمجموعة من التوصيات للدراسات المستقبلية، جاء منها تطبيق الدراسة على إحدى مستشفيات جمهورية مصر العربية ذات السعة السريرية المرتفعة. ثانياً، استهداف تطبيق هذه الدراسة على إحدى المستشفيات التي لم تحصل على اعتماد الجودة ولم تطبق عليها المعايير، رغبة في التوصل إلى معايير جودة غير تلك التي استهدفها البحث. ثالثاً وأخيراً، دراسة مدى تأثير المعرفة المستمرة للمؤسسات الطبية فيما يتعلق بأسس الاعتماد. أيها العلماء الأجلاء الأساتذة الكرام، يقول الله سبحانه وتعالى: ولئن شكرتم لأزيدنكم. فحمدا لله تعالى الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وفي حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أسدى إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا فادعوا له حتى تعلموا أنكم قد كافأتموه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبالنظر إلى القرآن الكريم وإلى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم نجد الوفاء والإخلاص والأمانة وجميع الصفات الحميدة التي تسمو بالعبد إلى الدرجة العلى، وهذا فارق بين الإنسان والحيوان، بل بين الناجين والفاشلين. إذن فاسمحوا لي شاكرين أن أحدثكم موقفا. فمن الأمانة والوفاء أن أرجع الفضل بعد الله سبحانه وتعالى إلى مستحقيه، إلى المخلصين من عباده العلماء الأجلاء، وإن كنت على ثقة بأنهم لا ينتظرون مني شكرا وثناء لأنهم أهل فضل وفضيلة. من هذا المنطلق يشرفني أن أتقدم بأسمى آيات الشكر والتقدير والعرفان بالجميل إلى الأستاذة الدكتورة جيهان عبد المنعم رجب، أستاذ إدارة الأعمال ورئيس قسم الجودة بالكلية، لموافقتها على الإشراف على رسالتي، فقد أعطت للبحث وقتا وجهدا كثيرا، وأرشدتني إلى الطرق والأساليب العلمية والبحثية للبحث العلمي الدقيق، بل وشملتني بكرمها وسعة صدرها ووافر علمها. أبقاها الله للعلم حصنا وللفكر منارة ولأبنائها وباحثيها مرجعا، وأن يجزيها الله عنا خير الجزاء.
كما يشرفني أن أتقدم بجزيل الشكر والتقدير للدكتورة ماجدة محمد جبريل، مدرس قسم إدارة الأعمال كلية التجارة جامعة عين شمس، مشرفا مساعدا ومساندا، كل التقدير لسيادتها على ما بذلته من جهد مشكور وملموس، جزاها الله عنا خير الجزاء. كما أتقدم بأعمق آيات الامتنان إلى سيادة الأستاذ الدكتور عمرو عبد الرحمن المتربي، عميد كلية التجارة جامعة عين شمس ورئيس اللجنة، لما حظيت به من قبول سيادته لرئاسة لجنة المناقشة. فقد عهدنا في سيادته منذ اللقاء الأول منذ سنوات ليست بالقليلة عطاء سخيا وعلما غزيرا وتفكيرا سديدا وكرما فيادا وتوجيها مخلصا، جزاه الله عنا خير الجزاء، راجيا من الله سبحانه وتعالى أن تحظى هذه الرسالة بالقبول وأن أكون عند حسن ظن سيادته. كما أخص بالشكر والتقدير سيادة اللواء الدكتور مدحت حسن السحار، مدير الإدارة العامة لشؤون المستشفيات بوزارة الداخلية سابقا، وعضو اللجنة الدائمة لمتابعة المستشفيات، عضو اللجنة، على تفضل سيادته مشكورا بقبول المشاركة باللجنة، وذلك بالرغم من ضيق وقته وتحمله مشاق قراءة البحث. وإن كان هذا يدل فإنما يدل على دماثة خلق سيادته وسخاء كرمه، فجزاه الله عنا خير الجزاء. كما أتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى أصحاب السيادة أعضاء هيئة التدريس الكرام، أساتذتي بالكلية من مختلف الأقسام، لما حظيت به من توجيه ورعاية شاملة، فلقد ضربوا لنا المثل الطيب للأستاذ والمعلم، داعيا المولى عز وجل أن يديم عليهم نعمة العلم والتعلم. والشكر موصول لقسم الدراسات العليا ووحدة الشهادات المهنية بكلية التجارة من إداريين وعاملين. ولا يفوتني أن أقدم عظيم الشكر وأجل التقدير والوفاء الجميل لأصحاب الفضل علي، والدي بارك الله في عمره، ووالدتي رحمها الله، وأخي الأكبر مثلي الأعلى، وأخواني وأخواتي الأعزاء، وزوجتي وأبنائي الأوفياء، لما قدموه من رعاية ولما بذلوه من مشقة وتضحية في سبيل إنجاز هذه المرحلة المهمة من البحث العلمي، فلهم مني كل الشكر والتقدير، وأرجو الله أن يبارك لي فيهم وأن يمتعهم بالصحة والعافية. وأخيرا وفاء بالجميل جزيل الشكر والتقدير لكل من مد لي يد العون وساهم في إتمام هذه الدراسة، وإلى كل من شرفنا بالحضور في هذا اليوم. هذا ما هداني الله إليه، لست مدعيا العلم والكمال، لأن الكمال لله وحده سبحانه يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، والله يقضي بالحق. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.